حنا راه حنا عندنا لاعبين ناقصين باش يمكن يكون le côté offensif، راه خصنا باش يكون افضل مع هاد اللاعبين اللي عندنا، مشكورين كثير على المجهودات اللي كيقوموا بها، لا زحزوح ولا بركاوي ولا تيسودالي ولا اللاعبين اللي كاينين في خط الهجوم. كنا كنمنيو النفس لو كانوا معاهم مهري، وكان معاهم مليوي، وكان معاهم بن شرقي. هادو راه لاعبين مؤثرين ومكثرين كثير. كان يكون عندنا اوراق اخرى باش اننا sur le plan offensif. وهادو لاعبين كذلك اللي خدمنا معاهم، واخا الخدمة كانت عندنا قليله بزاف، خدمنا فقط جوج ديال les concentrations، ولكن خدموا معنا. فاش خدموا معنا درنا شي حاجة ولو قليله sur le plan l'animation offensive. فكنظن على انها يمكن باش يمكننا اننا نلعبوا بالطريقة اللي كتبغي الجمهور المغربي واللي حتى حنا كنبغيو. راه حنا هذا من الاشياء اللي مصعبه علينا الامور. فلقينا راسنا اننا كنت adaptاو، اننا كنديروا une adaptation، اننا كنلعبوا بلاعبين يعني منقوصين كذلك. انتم شفتوا بان حتى اللاعب حمد الله مشى لنا بال carton rouge المقابلة اللي فاتت، تابع ازارو ما كانش المقابلة اللي فاتت. فكنظن على انه يعني حنا راه حنا لاعبين منقوصين كذلك من اللاعبين اللي كثار، خصوصا في خط الهجوم. هذا اللي كيجعل انه يمكن، وهاد اللاعبين هادو يعني لاعبين اللي كذلك ب des profils différents. كما كتعرفوا القيمة ديال اللاعب بن شرقي، بن شرقي كيمكن له يدير لك la différence و le déséquilibre في الخط الدفاعي ديال الفريق الخصم بكل سهوله. لاعب مهري ب un profil très différent اللي يمكن له كذلك ياخذ la profondeur وبين عليها في الشان وكيبين عليها مع بركان. لاعب المليوي راكم عارفين القيمة ديالو في خط الهجوم والتحركات ديالو. فما كنقولش هادو اللاعبين افضل من اللاعبين الاخرين باش ما تفهمنيش غلط، ولكن كنقول بان لو كان متوفرين عندنا هاد اللاعبين اللي خدمنا معاهم، ولو العمل كان قليل، ولكن كان الحمد لله يعني جعلنا اننا نديروا واحد l'animation offensive ديالنا اللي يمكن لها تعطينا واحد الوجه اخر. لو كان كانوا هاد اللاعبين مع اللاعبين اللي متوفرين كانت تكون كره اخرى من الناحية الهجوميه. mais انا كنحاولوا اننا نتطوروا من مقابله بعد مقابله. ما تنساوش بان كيف ما سبق لي وذكرت، المقابلة الاولى راه كانوا اول لاعبين لعبوا بعضياتهم، اول مرة كيلعبوا مع بعضياتهم، لاعب البركاوي واللاعب بولكسوت. المقابلة الاولى اول مقابله كيلعبوا بعضياتهم. ان حتى في la gestion كيفاش جرينا داك les deux concentrations، راه كنا كنديروا لاعبين في المقابلات الحبيه اللي درنا جوج مقابلات، وكنا في واحد le contrainte ديال خصنا نديروا واحد المنتخب اللي غادي يلعب مقابله ماشي افضل توليفه، ولان التوليفه مقارنة مع لاعبين اللي غادي نطلقوهم يمشيو يشاركوا في la Champions League. فلقينا بان لاعبين اللي واخا لعبوا la concentration، درنا les deux concentrations اللي مرة واحدة اخرى هما قلال مقارنة مع المنتخب مثلا مرة واحدة اخرى ديال السعوديه، اللي شحال من séance عندهم وشحال من مقابله حبيه ورسميه عندهم. ولقينا راسنا في المقابلة الاولى والثانية كاين لاعبين اللي اول مرة كيلعبوا مع بعضياتهم. لاعب مثلا نتذكر بان مثلا البركاوي مع اللاعب كان كيلعب مع اللاعب منعوت، ما عمر في داك les deux concentrations بركاوي لعب مع بولكسوت، ولقاو راسهم في مقابله رسميه. وعلينا اننا نلقاو الحلول، هادشي عارفينه، علينا اننا ننتصروا، علينا اننا نكونوا عند حسن الظن. نتمنى من الله اننا نكونوا عند حسن ظنكم وعند حسن ظن الجمهور الراقي والذواق واللي كيعشق كره القدم. وحنا غاديين كنتطوروا ان شاء الله وكنكبروا في هذا la compétition. شكرا.